السلام عليكم خاوتنا، صحة رمضانكم. هذه غيبة صح والله، ساعات العبد يسهى وساعات العبد ينسى، مالفين نتفكروكم. Essentiel عام جديد مع فراخ جدد، وهذه الدنيا الحياة تستمر. والله هذه femelle تاع السنة 2022، يا ربي عندها 9 شهور ولا، وهذا mâle كيف كيف، ما يعرفوش بعضهم خلاص من الاخر. دخلتهم درك كيما راكم تشوفوا، شوف ما شاء الله، إذا ما كاين لا مناوشات لا اشتباكات. حطوهم نشوفوا ال caractère تاع الفراخ ومن بعد نجمو نحضرو. بسم الله ما شاء الله. سبحان الله، الفملة ولا وهذه دخلناهم دركا، parce que انا ما نحطش على الاول، كاين الناس حطوا séparé وتشويق، انا حكايات هذه كل حق تبان ليش كي يقعدوا فراخ واجدين واجدين. جربت دخلت اليوم، كون شفت شويه تفتيف ولا تعاركو نعاود نحي، mais انا حسب دركا الا كان شفتهم هك وما كاين حتى شي يبقاو يوكلو bien، ça y est حط الماكله الماء الدوش ونساهم نساهم حتى تلقاهم c'est bon قبل العش. دوك نشوفو شوية واش كاين واش ما كاينش، بعد تبان لنا كلش قدام عينيك. فملا راهي تبان برية بارضية. بسم الله ما شاء الله، هذا دمه قاعد يوكل معاها. شوف كيف ال mâle حالية، هذا mâle مليح يعرف، هذا زعما كي حيوكلها. واني ما تولاتش normalement، حطيت لهم شوية filasse ولا كنت ال filasse دوك تشوف كيف يبداو. عرفوا قدامي هنا ولا لا؟ Sinon درك شوية filasse انا نشوف هذا كاين قريب. يا بسم الله، OK هني ولا لا؟ هاي خويا ساهلة خلاص.